السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على أحلى خط الدنيا، يا رب يكون بخير دايما يا رب. ويا رب أشوفكم كده من المقبولين في الكلية الحربية وكلية الشرطة بإذن الله. ويا رب كل اللي نفسه في حاجة يحققها إن شاء الله. بصوا يا رجالة، طبعا أنا موجود معاكم هنا كمساعدة مش أكتر. أنا مش عايز منك أي حاجة غير إن أنا أساعدك، تمام. وخصوصا إن في ناس كتير طبعا بتقدم وناس كتير طبعا مش عارفة هي محتاجة منها إيه. إيه مطلوب منها، أوراق أو تدريبات أو إيه كشف طبي أو إيه اختبار رياضي. فانا موجود معاك عشان تمشي معايا المشوار كله اول باول، تمام. وان انا كده كده بسيب رقمي في البايو على القناه بتاعتي على اليوتيوب. تدخل القناه من جوه هتلاقي كده في البايو، هتلاقي الرقم بتاعي موجود، تمام. ده مش مكالمات، ماشي، لان انا في السعوديه دلوقتي فمش هتعرف تكلمني. هتتواصل معايا في الواتس عادي، هكلمك على الواتس مفيش اي مشكله، تمام. بس قبل اي حاجه، لو انت مش مشترك في القناه اشترك في القناه واعمل لايك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بص يا اخويا، اول حاجه آه، في الفيديو بتاع النهارده انا مش هتكلم عن اي حاجه غير ان انا ارد على الاسئله بتاعتكم، تمام. في ناس كتير سالاني اسئله، وانا اصلا كنت منسق ان انا كل جمعه ارد على الكومنتات اللي عندي، اللي عنده سؤال انا هرد عليه، تمام. ولكن طبعا لقيت اسئله كل شويه بتزيد، تمام، والكومنتس كل شويه يكتر. وفي ناس كتير برضه بتسالني اسئله يعني ممكن تكون هي محتاجاها ضروري، فمش هينفع ان انا اخليها مثلا للجمعه. فانا قلت اخلصها دلوقتي بحيث يعني الجمعه الجايه استلم الكومنتات كلها اللي موجوده عندي، تمام، وارد عليها برضو في فيديو تاني يوم الجمعه ان شاء الله، تمام. قبل اي حاجه طبعا ان شاء الله الفيديو اللي جاي باذن الله هتكلم فيه عن الفرق ما بين متخصصين حربيه ومحاربين. ده المفروض ان انا كنت هصوره مكان الفيديو بتاع النهارده، بس زي ما قلت لكم يا رجاله لقيت الموضوع فيه اسئله زياده، وفي ناس كتير طبعا مش عارفه اجابات الاسئله ديت. فانا لازم اجاوبها طبعا، مش هينفع إن أنا اتاخر معاها في اي حاجه، تمام. فانتظروني دلوقتي، هجاوب على كل الكومنتس بتاعتكم، كل سأل سؤال، تمام. اعمل حساب ان انا هرد عليه دلوقتي في الفيديو ده ان شاء الله. ورجعت لكم تاني يا رجالة بالرد على كل الكومنتس اللي موجودة عندي. تمام. طبعا انا كنت عامل فيديو دلوقتي صورت فيه ورديت على الكومنتس كله، بس طلع الفيديو مفهوش صوت. فطبعا كنت عارف ايه المشكلة فين وحلتها خلاص. تمام. عموما اول واحد اسمه يوسف بيقول لي انا عامل حشو فضي وعندي سوسة بسيطة نقطة سودا بس عادي ولا في مشكلة. بص يا حبيبي، عامل حشو في دروسك مفيش مشكلة، خلع دروسك مفيش مشكلة. تمام. ولكن يكون في تسوس من قدام لا دي مشكلة، او في تسوس من ورا برضو دي مشكلة. عالج التسوس يا حبيبي، لو في اي نقطة سودا عندك عالجها، اعمل حشو وخلاص كده. تمام. لو عندي خياطة في كعب رجلي بتأثر يا يوسف، على حسب الدكتور. يعني لو هو شايف ان انت مش هتستحمل التمارين بتاعة الكلية لو اتقابلت ان شاء الله، ومش هتستحمل البيادة اللي هتلبسها والكلام ده كله، فبالتالي يطلعك. تمام. طب انت مستحمل وكل شيء تمام، ممكن عنده وجهة نظر تاني ان هو لا انا كده الهيئة العامة بتاعتك مش كويسة. فاحنا نعمل ايه يا يوسف؟ اول حاجة يا يوسف تروح للدكتور تعملها ايه، خياطة ليزر، جلسة ليزر على حسب الخياطة، جلسة او اتنين زي ما بتحتاج تعملها. تمام. محمد السيد بيقول لي شكرا حبيبي يا ابو عمو تحت امرك. بعد اذنك يا حبيب اخوك عمرو، بعد اذنك يا حبيب اخوك، الكشف الطبي في شهر كام؟ بص يا اخويا عمرو، على حسب بقى انت بقى قدمت في شهر 7 قدمت في 8، كل ما تتاخر انت في التقديم كل ما الميعاد الطبي بتاعك يتاخر عنك. تمام. ازاي؟ يعني انت مثلا قدمت 20/7، سحبت الاول امتحان قدرات يوم 1/8. تمام. بعد اول اختبار ليك ممكن 10 يوم او 9 يوم، بس بكتير قوي يبقى 10 يوم يعني، عبال ما يجيلك الكشف الطبي. تمام. فانت لو في عندك اي مشكله عالجها، يعني مثلا اعمل حسابك في نص 8 اخر 8 ان شاء الله. طيب واللي خالع الضرس او اللي خالع يعمل ايه؟ يا ريت الرد. بص يا حبيبي، لو خلع الضرس مفيش مشكله، خلع سنه من قدام والسنه ديت في طبعا فراغ السنه موجود، فلا ده ما ينفعش، لازم تعمل ايه، تزرع سنه او تركب سنه مؤقته. تمام. لغايه لما ايه تزرع السنه ان شاء الله. طيب حضرتك ممكن تسيب رقمك في كومنت هنا عشان محتاج اسالك على كام حاجه. تمام اكيد مفيش مشكله، الرقم يا ست الكل موجود عندك اهو. تمام. بس ده رقم الواتس. تمام. مكالمات مفيش رقم شغال مكالمات لان انا في السعوديه. ماشي. لو عندي وحمه في ظهري في الجنب اليمين هتاثر في التقديم في الكليه الحربيه؟ بص يا حبيبي، ديت على حسب نوع الوحمه. لو الوحمه مثلا لونها نفس لون الجلد، تمام، فبنسبه 90% مش بتاثر. طيب لو لونها اسود، الوحمه اللي احنا عارفينها اصلا، فدي على حسب الدكتور. يعني الدكتور شايف ان هي ما فيهاش اي حاجه، فبالتالي هتعدي معاك ان شاء الله. تمام. لا شايف ان ممكن على حسب الدكتور برضو شايف ان ممكن لا دي مش كويسه، مش افضل حاجه، مش عارف ايه،
هيضرك فيها. فايه احنا ايه اللي نعمله؟ احنا يا صاحبي نعملها ليزر. هتروح لاي دكتور جلديه وتقول انا محتاج اعمل الوحمه دي ليزر، هيشيلها ليك على طول، ما فيهاش اي مشكله نهائي. تمام. بقول فيجو بيقول لي ايه، بيقول لحضرتك طب لو عمي مسافر المفروض اقدم ايه؟ بص يا حبيبي، انت بتحتاج ايه من عمك؟ صورة البطاقة للقيد العائلي. تمام. وبتحتاج منه انك تملى الملف بتاع عمك، ملف الاعمام. هيقول لك اسم العم والمؤهل بتاعه وتاريخ الميلاد ومحل الميلاد، محل الميلاد اللي هو المنطقة اللي اتولد فيها. تمام. وفي نفس الوقت يقول لك ايه المكان اللي هو عايش فيه دلوقتي الفترة ديت. تمام. والحاجات دهيت بس، وشهادة التخرج بتاعته، واخد ايه، كلية ايه كده، المؤهل بتاعه والوظيفة. فانت اعرف بس هو شغال إيه في السعودية او شغال ايه بره البلد يعني. طولي 171 ووزني 65 وعندي لياقة بدنية وفي تالتة ثانوي وتنصحني بيها. كده انت طولك متناسق جدا مع وزنك. تمام. ظبط الدنيا الفترة اللي جاية ديت. ماشي. وحاول انك انت طبعا ايه تهتم برضو بالعجلة وتهتم باللياقة البدنية زيادة، تتعلم قفزة الثقة. الفترة دي طبعا مهمة جدا بالنسبة لك. واحد بيقول لي تسلم حبيبي، عناية ليك. لو حد عنده غلطة في كتابة البيانات في ملف التقديم، هل هذا له علاج؟ مفيش مشكلة طبعا، حاجة زي كده بتمر على اي حد. الورقة اللي انت عملت فيها مشكلة هتعمل ايه بقى؟ هتروح لأي مكنة طباعة وتقول انا عايز اطبع الورقة دي. تمام. في جروبات بتاعة الواتس بينزل الملف بي دي اف. الملف لما بينزل بي دي اف، فانت في الحالة دي تقدر طبعا ايه تاخد الورقة اللي انت محتاجها، ورقة مثلا رقم 1 رقم 10 رقم 20، تروح لأي حد يطبعها لك وخلاص على كده، وتبدلها مكان الورقة الخربانة اللي عندك. ممكن بنات تقدم، اكيد طبعا تقدم شرطة بعد الكلية، وتقدم متخصصين حربية برضو بعد الكلية. عندي وحمة في الركبة صغيرة تطلع؟ لا الحاجات دي ان شاء الله مش هتطلع يعني، بس الافضل تعملها ليزر. تعملها ليزر يا عبد الرحمن عشان طبعا يبقى افضل لك انت. ماشي. لو عندي وحمة سمرة في ظهري هتأثر في التقديم؟ لسه سائل السؤال ده برضو وجاوبت عليه فوق، برضو جاوبت عليه. لو عندي وحمة. تمام. طب انا عندي تقوس خفيف بس بضم رجلي على الاخر بتلمس بعض وحلوة، اعمل تظلم ولا ايه؟ تظلم ليه؟ طيب لو انت عندك وطلعت منها وشايف ان التظلم ده هو التقوس ده مش كبير مرة، اعمل تظلم. لكن لو انت لسه ما قدمتش وبتقول لي لو حصل كده اعمل تظلم، فبقول لك اعمل تظلم عادي، ما عندكش مشكلة. بس انا عامل عملية ازاي ده، ممكن تخليني اطلع بس بالليزر. لو انت عاملها بالليزر ما يقولكش فيها اي اثر للغرز، خلاص. لو في اثر غرز خياطة اعملها بالليزر وخلاص كده. لو خيط تحت في كعب رجل تطلع؟ انا قلت الاجابه بتاعت السؤال ده يا يوسف، لسه مجاوبها دلوقتي. لو محضر سب وقذف وتعدي ونزلت جلسه اتحددت وكده ده اثر؟ طبعا انت خلاص طلعت من القضيه دي اكيد، يعني الموضوع مش طبعا مش فيهوش عقوبه زياده عن اللزوم، ممكن تطلع بكفاله والموضوع منتهي اصلا. تمام. يعني حاجه مش صعبه برضه. اداب لغات شرقية عادي ولا ايه؟ بص طبعا يا ست الكل، الاعلان ده لما بينزل بيتغير، فممكن لما بينزل المرة دي بيكون موجود فيه التخصص بتاعك، فلو موجود هتقدم عادي مفيش مشكلة. انا سمعت انه ينفع ادخل بنضارة لو طب عسكري او فنية عسكرية، ده بالظبط تدخل بنضارة عادي. طب حضرتك ما قلتش معلومة برضو يا محسن ولا ايش هذا، معرفش والله اسم ايه. تمام. بس ازاي يعني ما قلتش معلومة برضو؟ لا يا حبيبي، انت تفتح الفيديو اللي فوقيه. تمام. الفيديو اللي بعده بتلاقيني شرحت لك كل حاجه، اما الفيديو ده بتكلم فيه عن شورتس، يعني فيديو 30 ثانيه بديك معلومه بس قبل ما انزل الفيديو الكبير. ازاي تعدي؟ انا عندي ولاد عمتي كانوا في قضيه سرقه، وعمتي متوفيه وجوز عمتي متوفي بس خرجوا منها، ده اثر ولا؟ هو طبعا السرقه طبعا مشكله، ودي حاجه اكيد طبعا كلنا عارفين، ولكن احنا هنعمل اللي علينا وهنقدم ونسيبها على الله طبعا. ممكن يعني يكون ربنا رايد ان احنا نقبل وهتعدي ان شاء الله يعني، بس احنا نعمل اللي علينا ونقدم. انا خريجة نظم ومعلومات ادارية من معهد عالي معتمد من الوزارة، وحاصل على بكالوريوس نظم ومعلومات ادارية دفعة 2022. ينفع اقدم السنة ديت كلية شرطة او كلية حربية؟ بص يا حبيبي، هي 2022 ملهاش تقديم. تمام. الا في حالة واحدة، لو انت واخد دبلومة هتقدم بيها على متخصصين حربية، لكن لو انت مش واخد اي دبلومة او اي ماستر فانت كده ملهاش تقديم. ليه بقى؟ لان شرطة وحربية بياخدوا سنة التخرج والسنة اللي قبلها على طول. لو سمحت، انا نجحت في طبي ورياضي مرحلة تانية، وفي ناس وصلت لهم رسالة الهيئة وانا لسه ممكن اعرف سبب التأخير، عادي ده كله وارد ان يحصل. تمام. الهيئة بتيجي بعد صحابك بيوم يومين 3 اسبوع، مفيش مشكلة. ولكن لو لقيت ان هي اتأخر زيادة عن اللزوم، طبعا هتروح الارشيف في الكلية وتقول له انا الرسالة بتاعتي، او تروح الاستعلامات وتقول له انا الهيئة بتاعتي لسه ما جاتليش مع انها جات لصحابي.
هيقول لك لا انت ناجح او لا او في مشكلة عندك او اي حاجة، ويتأكد لك هو لو في ايه، لو في اي معلومة هيبلغك بيها طبعا. هو التقوس الخفيف يعدي ولا ايه؟ اه ان شاء الله يعدي. من فضلك هو لو في ضرس طالع من مكانه شوية بسبب ان الاسنان متزنجة جنب بعض. طب الاهم شيء الاسنان بالنسبه لي مش الضروس، الاسنان بالنسبه لي من قدام يكون في تطابق، وتكون الاسنان طبعا ايه مظبوطه، ما يكونش فيها اي تسوس ولا اي حاجه يعني ايه مختلفه عن التانية، يعني ما يكونش فيه سنه فوق السنه او متزنقين مع بعض زياده. لو تربية انجليزي مش بيطلبوا التخصص ده ولا ايه؟ لا بيطلبوه طبعا يا رحاب، بيطلبوه طبعا كل فتره بيحتاجوه. ماشي، بس هو الاعلام بيتغير كل سنه عن اللي قبلها. طيب لو راح عليا الامتحان، لو راح عليا امتحان في تانية ثانوي وامتحنت ملاحق وعديت، عادي، ده كله ملوش اي تأثير عليك، ملهوش اي تأثير نهائي، ده كله يعني مفهوش اي حاجة خالص. كده يا رجالة انا جاوبت اسئلة لمدة شهر ورا. تمام. في سؤال تاني حلو، بيقول لك يا محترم لو انا عملت عملية البي ار كي سطحي من 9 شهور، طب ما 9 شهور يا حبيبي هتعدي ان شاء الله، ما تقلقش من اي حاجة خالص. واحد بيقول لي انت راجل محترم، تسلم يا حبيبي الله يبارك لك. بعد اذنك هتقولي 165 وتقول مناسب ولا ما ينفعش. لو انت هتقدم متخصصين بعد الثانويه بعد الكليه، حاول انك انت تزيد 2 سم، لان الميزان هناك المتر بيبقى ناقص 2 سم. لو شرطه لازم 170. تمام. هل اعوجاج الاسنان بيخرج من الكليه الحربيه؟ والله على حسب، يعني اعوجاج زياده عن اللزوم ولا ايه بالظبط، هو لازم يكون في تطابق ولازم الفكين يكونوا متساويين. طب لو عندي فلقة في الضروس التحتي عادي؟ لا عادي، ده حاجات بسيطة ان شاء الله. تمام. السلام عليكم، امتى سيبدأ التقديم في معهد معاونين الامن للدفعة العاشرة؟ والله يا حبيبي هو التقديم فتح اصلا، بس انا كنت مشغول الفترة اللي فاتت ديت فمعرفتش ان انا اتواصل معاكم او ان انا انزل فيديوهات. بس يا رجالة ربنا يكرمكم ان شاء الله، وباذن الله الفيديوهات اللي جاية هتكلم برضو عن الكومنتات، بس الفيديو اللي هيكون بكرة ان شاء الله هتكلم فيه عن المتخصصين الحربية ومحاربين، ايه الفرق ما بينهم بالتفصيل. تمام يا رجالة.